تقدر تكون تابع كل بلاطوات. ماني شفت دوسايي ما يقدرش يعني ينتقد مبابي ولا ينتقد، ولا شفت انايا في بلاطوات في اسبانيا ولا في انجلترا ولا في المانيا ولا في مصر ما ينتقدوش اللاعبين حتى اللي خرجوا من المنافسة. من غير اللائق انك غضبوا اللاعبين، عندي المعلومة غضبوا اللاعبين بعد بعض التهجمات تاع محرز هو اللي قال les mauvaises langues، الالسنة، ما نترجموهاش بالعربية لانه ثقيلة شوية، خلوها باللغة. نعم، هو قال les mauvaises langues اللي تنتقدنا. ما لحقوش 5% واش درنا؟ وهو محق. انت كي تشوف، انا كنت عندي تصريح قلت اللاعب اللي ما عندوش تمريره حاسمة، وانا كي قلت تمريره حاسمة نزيد ناكدها لك، لانه في الدورة تقدر تقول في les tournois majeurs، يعني في دورات كبيرة في كاس افريقيا ولا في كاس العالم، ما عندكش تمريره حاسمة، ما سجلت هدف، وطيح لي انا احسن لاعب في افريقيا وانا اسطورة، باش احسن لاعب كسبت اللقب ما عندكش، عندك تمريره حاسمة ما عندكش، سجلت هدف ما عندكش، كيف حطيت روحك احسن لاعب في افريقيا؟ ما تستغبوناش، لانه حاليا انا في عصر المعلومة، وهذا الشباب هذا تاع دوكا اللي عنده المعلومة ويضغط بالزر راهو يشوف كلش. انه خلاص كفانا. انا هضرتها شحال من خطره، قلت لازم نحترم عقول الناس وايضا نحترم هذا البلد، نخافوا ربي في هذه المسؤولية اللي عندنا. كل واحد عنده مسؤولية، الكلمة عندك مسؤولية عليها، المسؤولية اللي عندك مسؤولية، لازم تتحمل المسؤولية تاعك. ما نحطموش كل ما هو جميل. انا الشيء اللي نقول وجعني، يعني حسيت به كلاعب وحسيت به كمسؤول، محرز احسن لاعب في تاريخ الكره الجزائرية. الكره الجزائرية، حبه ونحبه وكرهها من كره. الرياضة هي نتائج، ما رايش انا درت petit pont ولا انا كنت ندريبلي وانا كنت هذا ولا انا كنت كاش، ما عندكش، عندك نتائج. هم النتائج اللي عندك ولا نتائج ما عندكش. احسن نتائج قالهم قام بهم محرز، احسن نتائج دارهم ماجر، ومن بعد ماجر يجي عصاد بلومي هادو. ما شنو هدف من انتقاد محرز؟ انا هذه غريبة يعني. كندوز. نعم. قلت لك محرز راهو خرج، لكن انا الشيء اللي حاس فيا انه مازا راهو يشوف صاحب 20 سنة، شيبي راهو يشوف، يعني اثرونا على الجيل الجاي. اكيد. واش يقول؟ يقول انا ايت نوري وشاف، وعندهم تصرفات ما نذكرهم بتركا، لانه بينات اللاعبين هما محبطين انه اللاعب كي يخسر او لاعب او بطل، هما ابطال في الاندية تاعهم، تزيد الاحباط تاع الهزيمة، الاحباط تاع سوء التسيير، وكل هذا الشيء هذه المسؤولية يتحملها اللاعب، وتزيد انت انتقادات يعني تحطيم هاد اللاعبين بغرض تصفية حسابات، لانه شوف هادو ناس عندهم مصالح كبيرة. الجمهور كي يعرف باللي محلل اللي ما عندوش تمريره حاسمة يدي ما بين 50 و 60 مليون في الشهر، وطبيب اللي عنده بكالوريا زايد 7 سنوات ولا 10 سنوات قرايه اللي تقول باش يخرج مختص ويروح يداويك ما يلحقش، تقدر تقول العشر تاع الاجرة تاعك، وانت تجي هكذا منا وطيح علينا غير بالكذب، انا كنت انا كنت انا ما كنت والو. انا البليس كاع نعرفوا نهضروا ونقدروا نضروا كاع الناس بالكلام، اكو ضريتو كثير الناس بالكلام، ضريتو كثير هذا تقدر تقول هذه الكره الجزائرية اللي.